مكبوس اللحم القطري وايد لذيذ. نسخن السمن ونحمر البهارات الصحيحة هذه والبصل. معجون الطماط، البهارات والطماط. فوقهم الماء الحار، نحط اللحم نخليه ساعتين. بعد الساعتين نشيل اللحم ونحط العيش المغسول والكزبرة والبقدونس. ونسكر عليه نخليه لما يستوي. حق الحشو راح نحمر البصل، بعدين السمن والزبيب والنخل المنقوعين في الماء. فوقهم ماي ورد وزعفران وهيل ودارسين. صار المكبوس جاهز. ايش رايك في الريحة؟ عجيبة، نفس اللي جربته بالقطرية، كان لذيذ، هذا نفس الطعم. شال اللحم، الحين ننشب العيش. اخترنا كتف. احمد كان يقول لي عيشنا فيه وايد بهارات، لكن هو صح بس حلو. هو حلو. بهارات حلوة يعني. ما يحتاج دقوس. احنا ما نسوي دقوس. العيش مو عادي يا عبد الله. صدق والله؟ في العافية. ما راح انطرك ترى. اكل بالعافية. العيش كان لذيذ. احمد ما جربت اللحم صح؟ ما احتاج اجرب اللحم، العيش وايد حلو. صدق الحين قاعد ابلع ريجي يعني. سويناه شوي هميج، الهميج الحلو. عجيب. ما يحتاج دقوس. مرة بك شيء. وايد حلو. هذه احنا تطلع ماي حتى هني هاي دقوس. احنا بس بالشوربه. اللحم لذيذ، العيش وايد لذيذ، ما في شيء بالطبخه مو حلو. وما تحتاج اي صلصه. اهم شيء الليمون. اللومي. اللومي.